السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نديرو درس جديد من دروس الإليستراتور، وهذا الدرس يتعلق بواحد لوتي اللي هو تري فور، وهذا لوتي اللي هو اوتي ديغرادي دو فورم. وهذا لوتي ديغرادي دو فورم غادي نقومو به بعض لي زيكزومبل دو براتيك اللي هما هادو. اولا هاد لي ديغرادي دو فورم غنديرو بها هاد الشكل هذا، ونديرو هاد الشكل افيك لو تكست، ونديرو هاد الشكل اترافيغ لي زيماج اللي كاينين في لا بيبليوتيك دو سامبول، ومن بعد نديرو هاد الشكل اللي كاين هاد لو ديكور ديال بحال ان كولي اللي كاينين في لي ديغرادي دو فورم. وهذا سي باغ اكزومبل اون فو بريباري لو فون دان سي دي، فوالا اون لو بريبار دو سيت مانيير. وهنايا لا بغينا نوجدو هاد لو ديكور اللي فيه هاد لي كوان بوينتي بحال هاد الشكل هكذا. دونك نرجعو ليكزومبل الاولاني، لوتي ديغرادي دو فورم، ونشوفو يعني لي تروك اللي تيمكن له يعطينا هاد لوتي ديغرادي دو فورم. الي تري تري فور بالنسبه لو ديزاين وحتى بالنسبه لا كرياسيون ديال لي لوغو. دونك لوتي دو ديغرادي دو فورم هو هذا، داكور. الوغ كومون اون ا بريباري سا؟ غادي نحاول هنايا نكري ان اوتر plan de travail. Créer un autre plan de travail. ناخذ l'outil plan de travail, nouveau plan, نجيب هذا لو بلان نحطو هنايا. نورمالمون باش كريت هذا الموديل راني خديت ان ريكتونغل، وهاد لو ريكتونغل فوالا غنديرو بحال هكذا، ونانفيرسي لي كولور ديالو، ندير لو فون ديالو اون بلو سيل. ومن بعد خديت ليطوال، ونحط ليطوال عندي في هاد الكوتي. جو في شونجي لي كولور. الوغ لابغيت ليطوال ديالي باغ اكزومبل تكون واقفه على لا زيرو، تنوقف تنكليك على شيفت بحال الشكل هكذا، ونشونجي لا كولوراسيون ديالها بلو روج. دونك باش نخدم بلوتي ديغرادي دو فورم، جو دوا اوبليغاتوارمون سيليكسيوني لي دو فورم. فوالا تنسيليكسيوني لي دو فورم، وتناخذ لوتي ديغرادي دو فورم، جو كليك عليه وتنجي نكليك على لا بروميير فورم اي لا دوزيام فورم. وهنايا لا لاحظتو معايا غنزومي عليها شويه، تيعطيني كوم un dégradé de couleur. D'accord? C'est comme un lissage de couleur entre le bleu et le rouge. Alors là, on va les étapes qui constituent les deux formes. Je vais dire double clic à l'outil. Tu as la boîte de dialogue, on dit aperçu. Je vais dire étape. On casse le nombre, on dirait par exemple 3. Les exemples du dialogue. Voilà. Tu as le changement de la forme et la couleur entre les deux formes. Donc, comment le changement de le rectangle, je lis à la شكل de l'étoile. نحاولوا نزيدوا le nombre اللي كاين entre les deux formes. Voilà, là راحتو معايا او تيبين لي le changement ديال لي فورم ديالي. لا بغيت نشوف هذاك لو شونجمون beaucoup plus، تنحاول جو في فاليدي، وهنايا نحاول نسيليكسيوني اون فورم من هاد لي فورم، سوا لو ريكتونغل سوا ليطوال. الوغ باش نسيليكسيوني هنايا هاد لا فورم ديالي ديال ليطوال، ناخد لا فليش بلونش، جو كليك على الاكستيريور ونمشي نكليك على ليطوال، او عطاني جوست لا فورم ديال ليطوال بوحدها. ندير لو كونتور اون برومي بلون، ونعطي واحد لا كولوراسيون اون بلو. فوالا تيبان ليا لا كولور ديال لو كونتور حتى هي غادا اون ديغرادي. ونزيد في لاطاي ديال لو كونتور باش يبان لينا شويه لا كولوراسيون ديال لو كونتور ديالي. لا بغيت باغ اكزومبل هاد لو ريكتونغل تا هو نسيليكسيوني، غنمشي نسيليكسيوني وندير في لا كولوراسيون ديال لو كونتور، ندير اون كولور شويه اللي يبان لينا بلو كلير جون. فوالا ونزيد في لاطاي ديال لو كونتور. فوالا دونك نتوما لاحظتو معايا تعطيني un changement de lissage de couleur entre les formes et les couleurs. D'accord? Les formes تيمكن ليا نشونجي لو سونس ديالهم. باغ اكزومبل انا عندي ليطوال هي اللي تتبان اون برومي بلون، لا بغيت باغ اكزومبل لو ريكتونغل هو اللي يبان اون برومي بلون، تنسيليكسيونيها بلا فلاش نوار وتمشي لاوبجي، وهنايا تندخل في لي زوبسيون ديال ديغرادي دو فورم، وهنايا نقول ليه شونجي، هنايا انفيرسي لو سونس. فوالا اولا لو سونس، ولا ليطوال هو اللي في الاول هنايا، ولو ريكتونغل هو اللي تيبان في لو ديرني.
Alors, هنايا بغينا نعاودو, je vais faire CTRL Z. حنا بغينا par exemple هذه تولي en premier plan. Comment faire? غنمشي objet, dégradé de forme, inversion avant arrière. Voilà, ولا هو le rectangle يبان en avant ou l'étoile تبان en arrière. بحال هكذا, je vais la refaire. Voilà, هنايا l'étoile تبان en avant ou en arrière تيبان لينا le rectangle. غادي نمشي نعاود objet, dégradé de forme et inversion avant arrière. D'accord? Le sens, ça va changer. Objet, dégradé de forme, inverser le sens. يعني l'étoile هي اللي تتولي هنايا تتبدا في le départ و le rectangle تيبدا هو اللي تيكون في الاخر ديال l'exemple ديالي. OK. Alors غنمشيو نشوفوا un autre exemple comment on l'a préparé. هنايا وجدنا هاد les formes ديالنا avec des formes cercle ولا rectangle ولا étoile. Mais هنايا نديروها avec le texte. يعني بغيت نبين لكم بان les dégradés de forme ايوا كيف تنديرهم مع les formes, je peux aussi les préparer avec du texte. غنمشي نكريي un autre plan de travail nouveau, نجي هنا نحط le plan de travail ديالي بحال هكا. نمشي ناخذ لوتي تكست وهنايا غنكتب par exemple 25. فوالا غنكتب 25 هنايا ونكبر لاطاي ديالها بحال هكذا. نديرها في لا كولوراسيون باغ اكزومبل في لو فون ديالها هو يمكن لي نكولوري حتى من هنايا في لو روج. داكوغ. ونعاود نزومي على هادي وندوبليكيها بالت نجيبها لهنا. غادي ندير هنايا شيفت باش ندير لاغرونديسمون ديالها بحال هكا. داكوغ. وندير ليها اون اوت كولوراسيون اون بلو. فوالا. نسيليكسيوني لي دو ونمشي نكليكي على لوتي ديغرادي دو فورم ونجي نكليكي على هاد لا بروميير فورم و لا دوزيام فورم. فوالا يعطاتني لي زيتاب كي سيبار هاد لي فورم. انا هاد لي زيتاب بغيت نزيد فيهم. الوغ باش نزيد فيهم هانتوما كيف تشوفوا الموديل ديالي غادي نمشي نسيليكسيونيها افيك لا فليش نوار ندير دوبل كليك على لوتي ديغرادي دو فورم وندير ابيرسيو نمشي ننزل ايتاب. فوالا ونطلع في لو نومبر. فوالا. الوغ باش يبان لينا هاد ليكزومبل ديالنا مزيان غنسيليكسيوني افيك لا فليش بلونش هاد 25 اللي كاين عندي هنا لتحت وندير ليها في لو كونتور ديالها ندير لها ان بلو فونسي بحال هكا تيعطيني لو موديل ديالي تيبان مزيان. الوغ سي باغ اكزومبل انا بغيت ندير واحد لا ديفياسيون ديال لا فورم ديالي تناخد لا بلوم غنسيليكسيونيها افيك لا فليش نوار بحال هكذا وناخد لا بلوم ونجي لهنا في وسط لو تراسي. لاحظتوا la plume عطاني avec le C+, c'est-à-dire je vais ajouter un autre point d'ancrage. Je clique, on dit Alt باش يعطيني l'outil conversion de tangente, on change le sens ديالها بحال هكا. فوالا. لا بغيت نزيد في لي زيتاب باش يبان لي ليكزومبل ديالي مزيان دوبل كليك aperçu ونزيد في لي زيتاب. فوالا. الوغ هنايا سبحان الله الا بغينا نديرو شي فالور بغيناها تجي صغيره من البعد وغادا وتتكبر بحال هكذا يمكن لي هادي نعاود نكبر ليها لاطاي ديالها باغ اكزومبل غنسيليكسيونيها بلا فليش بلونش لا فليش نوار بوغ تعطيني لي بوين دونكاج ديالها ونكبرها افيك شيفت. فوالا. ولا بغيت نكولوريي هذا نزيد ليه لو كونتور تنسيليكسيونيها افيك لا فليش بلونش ونمشي نزيد له هاد لا كولوراسيون في لو جون في الكونتور ديالها. سي بون. ولا بغيت نشونجي لو سونس راه يمكن لي نشونجي لو سونس بحال اللي درت مع لي فورم يعني اوبجي غنمشي لهنايا ديغادي دو فورم نسيليكسيونيها بعدا افيك لا فليش نوار اوبجي ديغادي دو فورم انفيرسي لو سونس فوالا تولي هادي فوق وهاديك لتحت. داكوغ. كونترول زد او بيان تندير اوبجي ديغادي دو فورم انفيرسيون افون اريير هادي تتولي اون بروميير بلان لوطر اون اريير. D'accord. Voilà. نمشيو ندوزو هاد ليطاب سويفونت هادي elle est très très intéressante. Alors هاد لي فورم ديالي من خديتهم فينيتر بيبليوتيك دو سامبول. alors هنا خديتهم هاد ليليمون
bibliothèque de symboles. J'ai créé un autre plan. Je vais faire le modèle d'Iana. Voilà. وهنا غنجلسي هاد لا voiture par exemple. Voilà. ونصغرها avec shift. ممكن نصغرها شوية بحال هكذا. وندير ليها لا transformation نزومي. bouton droit. transformation miroir باش تعطيني لو سونس ديالها في هذا الاتجاه الاخر. وندوبليكيها بالت comme ça. On sélectionne les deux. ونجي لهنايا نعطيهم لوتي ديك هذه دو فون باش يعطيني لي زيتاب اللي كاينين بيناتهم. فوالا عطاني لو نومبر كتير بزاف. غادي نمشي نقص من لو نومبر. غندير ابيرسي وندير ايتاب ونقص من لو نومبر. ندير غير واحد 3 ولا 4 بحال هكذا 4. جو فاليد. وهنايا غادي نمشي ناخد لا بلوم ونجي لهنايا جو اجوت ان اوتر بوين وندير الت وندير هاد لو شونجمون ديال لا ديفياسيون ديال لا كورب ديالي بحال الشكل هكذا. مي شنو تلاحظوا بان لا فواتور ما عطياش يعني نسوي با هذاك لو تراسي ديالي بحال هاد الشكل اللي عندي هنايا راه غادي تابع لو تراسي. الوغ ما جاتش دونك خصني نورمالمون نخلي لو سيركوي غادي. الوغ هنا غادي يبان لينا لو رول ديال هاد لي فورم ديال هاد ديزيكون اللي عندي هنايا دوبل كليك هادو لورينتاسيون. الوغ غندير ابيرسي وتلاحظوا معايا ملي نكليك على هادي دونك هنايا لا فواتور il change le sens selon la direction ديال لو تراسي ديالي. ولا زدت في لي زيتاب راه يبقاو ليا لي فواتور غاديين في لو ميم سونس بحال هاد الشكل هكا. داكوغ دونك تنظن هاد المسألة باينة واضحة. دونك لا بغيت نشونجي باغ اكزومبل دابا درناه بهكذا يمكن ليا ناخد عاوتاني فينيتر بيبليوتيك دو سامبول. غنمشيو لهنا هاد بيبليوتيك دو سامبول ناخد باغ اكزومبل ناخدو فوالا ناخدو باغ اكزومبل هادي لافي هاد النحلة داكوغ وندور ليها لو سونس ديالها هكذا باغ اكزومبل وندوبليكيها الت و شيفت نسيليكسيوني لي دو بحال هكذا و تيديغادي دو فورم تنكليكي في لا بروميير فورم اي لوطر ايماج تعطيني لي زيتاب ديالي بحال هكذا. لا بلوم نجي اجوتي ان بوين هنايا فوالا وندير الت ونشونجي لو سونس ديالهم بحال هكا هكا. فوالا لاحظتيو حتى هما لا ميم شوز ne suit pas هذاك لو تراسي ديالي. دونك في هاد الحالة كيف بحال اللي قلنا غنخليها سيليكسيوني ندير دوبل كليك على هادي تيدخلني لي زوبسيون ديالها وهنايا نكليكي على هادي. لاحظتيو بان هاد لافي يسوي لو ميم سيركوي. يمكن لي نقص لي زيتاب لو نومبر ديالهم باش يجيوني فارقين حيت شي وحدين جاوني كولي مع بعضياتهم. ولا الا كانت عندي شي سيركوي ديال لي فورمي ولا شي حاجه بحال هكذا يمكن لي اجي ناجوتيهم بحال الشكل هكذا. جو فاليد. ندوزو لو موديل الاخر. هاد لو موديل باغ اكزومبل عندي هاد لا بغينا نقولوا لي ديامون ديالنا بحال هاد الشكل هكذا. الوغ هادو ملي خديتهم خديتهم بيبليوتيك دو فورم. غادي نمشي اجوتي ان اوتر بلان دونك كاين نوفو بلان باش يعطيني ميم طاي هكذا. غنمشيو لفينيتر بيبليوتيك دو فورم ديكوراتيف. هنا الوغ بيبليوتيك دو فورم ديكوراتيف ديفيزيون هكذا ها هنايا فوالا. غنجليسي هادو عندي هكذا ونكبر ليهم شويه لا طاي ديالهم شيفت هكذا. ناخد لا فليش بلونش نسوبريمي هاد لا بارتي الاولانيه وناخد غير هادو نخدم بهم فوالا واحده ولوطر ندير هادي من هاد الكوتي وهادي من هاد الكوتي ونسيليكسيونيهم بجوج و تيديغادي دو فورم كليكي في الاولى ونكليكي في الثانيه. الوغ تعطيني لي زيتاب هادو بغيت نديرهم في واحد لا فورم سيركولير. كومون فير غادي نمشي ناخد لو سيركل ellipse on trace un cercle parfait en cliquant sur shift بحال هكذا
نعطيه une coloration بحال هكذا par exemple le noir. الوغ دابا باش هاد لا بغينا نقولو هاد لي ديامون ديالنا ياخدو لينا هاد الشكل سيركولير تنسيليكسيونيو هما و لو سيركل بحال هكذا و تنمشي لي زوبسيون اوبجي ديغرادي دو فورم وهنايا شونجي لو سونس و تيمشيو ياخدو ليا لو سيركل ديالي مي ما تيتفرقوش بشكل معتدل اولا ايكويديستون يعني ما تيتقاسموش لو سيركل ديالنا بواحد الشكل ايكويديستون. الوغ باش يمكن لهم ياخدو ليا لا ميم يعني ميم اسباسمون اونتر لي ديامون اش غادي ندير غنسيليكسيونيهم بحال هكذا غنمشي ناخد لو سيزو ونجي لهنا جو في فير ان كوبور هنايا فوالا غير تندير ان كوبور راه اوتوماتيكمون تيعطيني لو نومبر اكزاكت و لا ميم ديستونس كي سيبار هاد لي فورم ديالي داكوغ. بغيت نزيد في لي زيتاب راه سي نورمال غندير دوبل كليك aperçu وندير ايتاب ونقص من لي زيتاب ولا نزيد وتيبقى لو ميم اسباسمون اللي كاين بيناتهم. بقى لينا هاد لا ديرنيير فورم دونك تنحاول ما نطولش عليكم بزاف مي خصني نكمل لي زيكزامبل اللي وجدت لكم. الوغ هنايا باغ اكزومبل هذا نقولوا ندير لابياج دان سي دي غناخد هكذا. الوغ بالنسبه لو سي دي ديالي هو هذا باغ اكزومبل هنايا غادي نوريكم بان اون بو فير بليزيور فورم افيك هاد ديغرادي دو فورم. باغ اكزومبل لو سي دي لو ديامتر ديالو اللي معروف نورمال اللي هو 12 سنتيمتر. diamètre d'un CD c'est 12 cm et je valide. Voilà, نديرو une coloration par exemple en bleu ciel بحال الموديل ديالي بحال هكذا وبغيت ندير هذيك هاد الفتحه اللي كاينه لداخل هنايا ان اوتر سيركل غندير كونترول سي اي كونترول اف وندير شيفت و الت ونصغرو بحال هكذا داكوغ. On dit là une autre coloration, par exemple, on dirait le rouge. Voilà. On sélectionne le rouge. Outil dégradé de forme. Hagda. Hagda. On comme un lissage de couleurs. Là, on va dire les étapes. Il faut dire les étapes. Je peux ajouter une troisième forme entre les deux. CTRL C, CTRL F, c'est collé devant. ندير شيفت و الت ونكبرها بحال هكذا وندير ان كولوراسيون في لو جون هاد لو جون هذا داكوغ. غنسيليكسيوني لي 3 اوتي ديغادي دو فورم تنكليكي في هاد لو بوين دونكاج وهاد لو بوين وهاد لو بوين فوالا تعطيني بحال هاد لو بوتي ديزاين. يمكن لي هنايا ندير النيميرو التليفون ديالي وندير دي زيماج ونحط اللوغو ديالي فوالا او لابياج دو نوتر سي دي اي كامل. الوغ هنايا بالنسبه لهاد لو بوتي تروك هنايا اللي تتبان بحال اون فيوز من الفوق. الوغ هنايا نمشي ناخد كريا ان اوتر بلون فوالا ونمشي لهنايا ناخد ان سيركل فورما سيركولير كيفاش نشوفو كيفاش درنا ليها وندير شيفت بوغ افوار ان سيركل بارفي بحال هكذا. وهذا غندير فيه في لاكولوراسيون ديالو ان بلو سيل باغ اكزومبل. وهنايا هذا بالنسبه لهذا فيه تيبانوا لي لي بوين دونكاج فيه 4 بوين دونكاج. غادي نمشيو نديرو اوبجي تراسي اجو دو بوين دونكاج غادي يزيدني ان اوتر بوين هنايا بوين هنايا بوين هنايا دونك تيوليو 8. غنمشي ندير اوبجي تراسي اجو دو بوين دونكاج فوالا تزودوني دوطر بوين دونكاج عاوتاني اوبجي جو لو في 3 فوا تراسي اجو دو بوين دونكاج. دابا هنايا باش يبان ليا هاد لي كوربور اللي عندي هنايا كيفاش جو في لي بريباري غادي نمشي ندير هنايا افي distorsion transformation contraction et dilatation فوالا. غتلاحظوا معايا هنايا طلعت بلا فليش ديريكسيوني فيغ لو هو تعطيني هاد لو ديزاين ولا فليش ديريكسيوني فيغ لو با يعني في لوطر سونس نيجاتيف تعطيني بحال هادشكل هكا. الوغ دابا حنايا غنمشيو نخليوها غير زايده بواحد 4 و 5 بحال هكذا. ونجي لهنا وغادي ندوبليكي هذا
غندير كونترول سي كونترول اف، واحد اخر كولي دوفون، ونصغرو هكذا ونبدلو لا كولوراسيون افيك لو روج. فوالا on sélectionne les deux outil dégradé de forme ونجي لهنايا جو كليك على هاد لو موديل، فوالا لو موديل، فوالا وتعطيني اون سول ايتاب هنايا، ندير دوبل كليك وندير ابيرسيو ونكليك على ايتاب غنلقاو ايتاب وحده شتيوها، وهنايا نمشي ونزيد في لو نومبر بلا فلاش ديريكسيوني فيغ لو هو، فوالا فوالا وتعطيني هاد الشكل هكا. هنايا تيمكن ليا باغ اكزومبل لا خديت لا فلاش بلونش يمكن ليا نبدل لا كولوراسيون ديال هذا الموديل هذا، تنسيليكسيوني بحال هكذا، يمكن لي نزيد له في لاطاي ديال الكونتور بحال هكذا، ونمشي نشونجي له لا كولوراسيون ديالو واحد البلو فرونسي هكذا. هاد الوسطاني يمكن لي ناخد اوتي لاسو ونسيليكسيونيه لي بوين كاملين ديالو بحال هكذا، ونزيد له تا هو في لاطاي ديال الكونتور، ونبدل له اللون افيك لو جون بحال هكذا، تولي ضوي بحال هاد الشكل هكا. داكوغ سي باغ اكزومبل انا يمكن ليا هاد لا فون ديالي نصغرها بشيفت، وهنايا غنحاول نعاود نقص من لاطاي ديال الكونتور ديالي، ندير غير ان بحال هكذا، وغناخد لوتي لاسون سيليكسيوني هاد لي بوين الدخلانيين افيك لا فلاش نوار، تيمكن ليا نشد هاد لو سيركل الدخلاني ونديبلاسيه بحال هاد الشكل هكذا، ويعطيني هاد لو ديزاين ديالي بحال هكا، بحال هاد لا فورم هكذا، وندير دوبل كليك ونمشي نزيد في لي زيتاب. دونك هادي مكايناش في ليكزومبل، مي انا زدتها لكم دابا. تيمكن ليا نديبلاسي جوست هاد لي فورم ديالي هادو في البوزيسيون اللي بغيت انايا هادو، فوالا ناخد لا فلاش بلونش نسيليكسيونيهم هما بوحديهم ونديبلاسيهم في لا بوزيسيون اللي بغيت انايا، ولا درت لهم لا روتاسيون عرفتيني يولي شكل اخر. دونك فوالا هانتوما تتشوفوا يمكن لكم يعني ديروا دي كرياسيون دو فوتر شوا. دونك ما بقى لي غير نشكركم وتنقول لكم رمضان مبارك وتكونوا فرحانين بالصحه والسلامه ان شاء الله والتوفيق في الحياه ديالكم. تنتمنى انكم تكونوا باغمي لي زابوني ديالي وديروا لايك، ولا كان شي كومونتير خليوه لي في صندوق الوصف، وانا مستعد نجاوب عليه في الدروس القادمه ان شاء الله. دونك تبارك الله عليكم والى الدرس القادم ان شاء الله.